بعث صاحب السمو الملكي الامير سلمان بن حمد ال خليفه ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله برقيه تهنئه الى اخيه صاحب الجلاله الهاشميه الملك عبد الله الثاني بن الحسين ملك المملكه الاردنيه الهاشميه الشقيقه بمناسبه ذكرى عيد جلوس جلالته على عرش المملكه الاردنيه الهاشميه كما بعث صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء برقيه تهنئه مماثله الى صاحب السمو الملكي الامير الحسين بن عبد الله الثاني ولي عهد المملكه الاردنيه الهاشميه الشقيقه